السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم فهد من هيب السريع. هذا الشو برعاية فريج ميوزك، الصوت الغربي بالعربي. طبعا احنا اليوم بنتكلم عن أخونا XXX تنتاسيون. بنتكلم كيف بدايته، أغانيه، نهايته، وكل الأشياء الجيدة والله الممتازة اللي تيجي معاه. ينام سين شوي احنا متأخرين. طبعا اليوم 18 من الشهر. حلقة من أن لازم تكون في بداية الشهر، بس أخوكم شوية مشغول. لا تخافون إن شاء الله بعد هذا بيكون شوية بيفات. الساحة شوي عندنا احنا بطيئة اليوم، والله خلينا نقول هالأسبوع بطيئة، من كذا ما جبت ولا شيء. على ما أتفرغ لكم اليوم الأوف فرفش. Yo, listen, I hate to complain. I always hate to complain. But listen, everybody that's here, I just need you interacting. You got me? Please? Please? Can I get a yes from everyone, please? جاسي دوين ريكاردو أنفري ولد في عام 1998 شهر 1 تاريخ 23 لأم وأبو جامايكيين الأصل. أمها اسمها كيلوباترا برنارد. يا أخي أمها والله حلوة قسم بالله، أكبر مني بسنة صدق. واو very beautiful. طبعا أبوه مثل ما قلت لكم جامايكي الأصل. Good day. My name is Dwayne Ricardo Onfroy. My son is Jase Dwayne Ricardo Onfroy. Born January 23rd, 1998. Left this earth physically June 18, 2018, at 20 years old. I will mourn my child from Monday to Monday for 7 days. And after 7 days, I will forever celebrate my child's life. All he accomplished, everything and everyone that he touched. I thank you all for your prayers and your well wishes. If you will join me in mourning him for the first 7 days. طبعا أبوه ما كان في الصورة، أمه هي اللي ربته واعتنت فيه وسوته. XXX تنتاسيون هي طبعا كانت المانجر حقه، المتكفلة فيه في كل حاجة. المشكلة احنا عندنا هذه مشكلة كبيرة في أمريكا، إن الآباء ما يكونون في حياة أبنائهم لأن أشياء كثيرة، سيستم ما سيستم، ضغوط الحياة. طبعا يبين أن الأبو إنه كان يعني يبي يكون في حياة ابنه، بس خبر قلت لك السيستم مرة عندنا صعب. ساعات الأبو ما يقدر يكون في يعني في حياة ابنه والله بنته. هذا شيء مرة تافه عندنا. No Jumper, coolest podcast in the world. Today we're here with XXX Tentacion. See, I'm making you say your own name because I've been looking at it online for the past few months and I didn't really know how to say it. But hey man, it's nice to have you in the studio. I appreciate it, brother. Thank you. And I guess you should, we got No Jumper alumni Craig Zen over here on the left. Maybe you should introduce your homie. Today. Yeah. Hey. Yeah. Yeah. Hey. Wow, Bobby New Groove. What's walking over y'all? Certificate pictures. Third actor, Jesse Android, aka the whiner. Niggas done drive-bys on me when I was like a jit type shit. Like my mom just had me like she was in a situation where like she wanted me around, but she couldn't afford to like because of shit she was around. You know, she was still growing up. Like my mom was raised in Jamaica. But what was she around? Was she around a lot of like drug dealing and crime, or like why is she around motherfuckers that were beating her up and you gotta stab them? She just to put it in a simpler term, like my mom wasn't a prostitute or nothing, but like she just wasn't in a very stable environment because she had no help at that. Like right. My mom just had it hard, bro.
طبعا بعد اسبوع كامل. شوف التسجيل الاولي كان الاسبوع اللي فات، وهذا التسجيل طبعا تاريخ 10/25. تخيل اسبوع كامل يا اخي. صار عندنا حظر في امريكا ووقفوا كل البرامج اللي نقدر نسحب فيها الفيديوهات، يعني البرامج اللي تسرق الفيديو، فاهم علي؟ وقفوها كلها بسمعها على القاطعة الغريبة هذه يا اخي. والله مشاكل السنة هذه، مشاكل مرة غريبة. رجعنا شوي على خفيف. انا حصلت برنامج الحين بحاول استعمله ان شاء الله بعد ما يوقفون هذا البرنامج، وبس هاي اللي مخرب عليه انا الحين، هذا اللي موقف عليه المشروع. اهم شيء طبعا في هذا المقطع XXX قاعد يوصف امه ان هي كيف عانت في تربيته. طبعا جدته هي اللي يعني قامت بتربيته، لان امه كانت لحن صغيره في السن، وابوه طبعا دخل سجن. وزيد فوق ذا يوم طلع من السجن طبعا الولايه تحط عليك زي القيود كذا، انك انت ما صير تكون دار مدار ابنائك، لانك انت توك طالع من السجن، وعليك اشياء عليك يعني مثل الظروف كذا، ان القاضي يحط عليك انك ما يصير تطلع، ما يصير عندك مثلا اسلحه وكذا. والCDC عندنا احنا طبعا يمنع الابناء من يعني مثل انه يكون دار مدار ابوه اللي كان مثلا في السجن، فهم علي؟ هذا الشيء مسامحة يا اخي جماعة. والله هذا اقول لك خرب على حياتي يا شيخ. داخل جو اقول لك اسجل كذا الا بوم. بس بحاول اكمل الحلقة هذه، تابعوني شوي وخليك صبور اخوي. Basically, a nigga tried to put his hands on my mom type shit. And you were how young? I was like 6. And you stabbed him. And with what? I bit his flesh out and like grabbed the glass shard and like poked him with it type shit, like stabbed him with it. Like, wow. And I was like. في هذا المقطع طبعا XX قاعد يوصف مرة من المرات كان عمره هو 6 سنوات. واحد كان يحاول يضرب امه، يعني كان يمكن البوي فرند حقه، فاهم علي؟ واحد من البوي فرندز. خبرك الأوادم هنا عندنا، والله خلينا نقول النسوان عندنا هنا، زوجه يدش السجن، والله خلينا نقول البيبي دادي يدش السجن، تروح تتعرف له على كم من واحد. بعض الرجال عندنا يعني مرة مضرين كذا، يجيك مرة اجريسيف وكله بيحط يده على البنت يضربها وكذا. ومن المرات هذه طبعا واحد من البوي فرندز حق تنتاسيون كان يبي يحط يده عليها يضربها كذا، ويقول لك هو كان عمره 6 سنوات. يقول لك اخذ قزازه كذا وقاتش شيء كذا وعض بطريقه ان الرجال دي دخلوه المستشفى. ومن دي الحركه لانه هو 6 سنوات وابوه في السجن، يعني العيون عليهم اوريدي، الCDC دخلوا XX برنامج انه يعني زي اللي انت كله معصب كذا، برنامج يهديك يعني حق اجريشن. وXX طبعا معروف انه هو انسان يحب يتضارب، خاصة يوم كان في الاعدادية يوم كان صغير. How you get kicked out of middle school? Yeah, kicked out of middle school. Why? That's a good question. You're right. You're filling in the blanks. What did I get? All right, there's a list of shit. You did. I remember I beat some niggas I beat some niggas eye, and like shouts out to him. I fuck with him now. We're cool now. Yeah, there was this fat kid in my class that made fun of my mom. I kicked him in his mouth. Oh, fat kid. بالغريب في الموضوع ان XX كان بس باغي انتباه امه له، من كذا كان يحب يتضارب كثير. يعني واحد لازم في واحد من اصحابك كذا يحب بس يتضارب، بس شغلته هذا، فاهم علي؟ تخليه يعني هو اللي يخلص الموضوع عندكم لان صار مشادخ ولا شيء. وهذا الشيء يعني اقول لك في عندنا امراض عقليه كثير عندنا هنا في امريكا، بس لو ينتبهون لها شوي كان الاجيال اللي عندنا ما بدأت تذبح نفسها زي اللي صار عندنا هنا. طبعا XX كان مرة يحب الأغاني الميتال والراك، يعني مو بالراك بعد، الهارد راك. هذا الشيء هو اللي بدأ فيه، والله بدأ يسمعه وبدأ ينجذب له كان هو صغير. انت لو تلاحظ أغاني القديمة كانت أغاني كلها نصها كلها صراخ مخلوطة مع ألحان الراب. بس هذا الشيء لأنه هو يعني تحس فيه إنه إنسان يعني كان معصب يعني. والراك طبعا كان طريق له إنه يطلع اللي فيه
armed robbery. Armed robbery. What was that like? No, it's gonna keep going. Okay, yeah. Armed robbery. And this is not me being cool. This is not me saying this shit is okay. Well, we don't condone this shit. I was just fucking up, you know. Allegedly. Armed robbery, armed burglary, Possession of a firearm. Armed burglary with dwelling, resisting without violence, grand theft of 3 charges. Yeah, he got a lot of charges. Possession of oxycodone. They was trying to direct filed his ass. Yeah. I seen all these charges. Like I seen it. Like we went to court. I had the worst charges in the jail. The judge read the charges to him, and I'm looking at this nigga like. في هذا المقطع كان اكس يوضح انه هو ترى مش ملاك يعني. يوم صغير طبعا عقب ما خلص الثانوية كان انسان مرة يدخل يطلع السيستم مثل ابوه يعني، فاهم عليه. وكان هنا في المقطع القصير هذا كان يعدد، ما بقول جرائم بس تعتبر مثل الجريمة اذا انت عندك سلاح وانت ما عندك مثلا ترخيص له، انك انت سرقت واحد بسلاح بس ما يعني ما ذبحته بس تخافه بالسلاح، مخدرات، بدأ يعد الاشياء اللي عليه كلها يعني. والله عليه ترى لستة يعني غريبة، بس نص الشباب اللي عندنا هني هاي شيء طبيعي عندهم. خلاص انت اول ما صار عليك لستة كذا خلاص ما تقدر تشتغل بعدين، ما تقدر تعيش حياة طبيعية يعني. لازم يا تدخل موسيقى يا انك انت تكمل في المسار هذا وتدش جانج والله شيء عشان تحاول تعيش نفسك. والله اذا انت عندك عيال تعيشهم وبس. هذا الشيء يعني سلسلة متواصلة عندنا. What the fuck is little nigga? I don't even know where to start on that list though. Like, where should we start? Like, why are you stealing cars? Number one, why are you selling those pills? No, it wasn't even cars. It was the amount of houses I robbed. Like. طبعا في هذه النقطة آدم 22 قاعد يسأله يقول له طبعا هم وين بنبتدي الحين كل هاي المشاكل اللي فوق راسك هذه. اكس هنا قاعد يفسر له يقول له اخوي انا ترى اصلا دشيت السجن كثير لانك انت اسرق بيوت، وهذا بعد شيء شائع عندنا. اذا انت من الاغنياء هنا بيتك طبعا كله ينسرق معروف يعني. وهذا الشيء اللي اداه انه يتعرف على واحد من اكبر يعني متابعينه والناس اللي دخلوه في الاغاني الهيب هوب اللي هو سكي ماسك ذا سلام جاد. قضية ثانية طلعت على اكس عقب ما طلع من السجن انه هو ضرب مع الشخص، ويقول لك انه هو زين ما قتل الشخص هذا من الضرب المبرح اللي صار الشخص. هذا الشيء خرب على اكس لاحقا في الكارير حقه. I am not homosexual. I am not homophobic. So if a homosexual man is around me, I will not act like a fucking prick. You know, I'm not gonna act like a piece of shit and be like, oh, he's a faggot. I don't want him. But if he tries to rape you, but if he tries to rape me, I'm gonna bash his skull. That to me is where you cross the line. Exactly. بعد خروجه من السجن طبعا اكس وضح انه هو كان داخل مضاربة مع واحد مثلي والله واحد جاي، ويقول لك زي ما ذبحه. بس المشكلة يوم كان في السجن الكلام هذا ما طلع على الميديا. عقب هو ما طلع من السجن وخلاص بدأ الكارير حقه يمشي شوية في يعني في الساحة، بدأت الحركات الاجتماعية عندنا تحاول تدافع عن المجرم الجاي لأنه ضربه يعني، وحاولوا يسوون له cancellation يعني. بس اكس كان يعني صلب، فاهم عليه يعني. جماعاته والله خلينا نقول الجمهور حقه كان قوي جدا انه ما قدروا ان يكنسلون عليه. بس سووا له وايد يسمونه ذا بلاك ليست في محلات وايد، ما قدر مثلا يسوي شوز، ما قدر اغاني ما بدت تنزل في الراديو. اكس عمره اغاني ما نزلت في الراديو عندنا يعني. هذا اكس مثل يونج بوي ما يلعبون اغاني كثير في الراديو لانه هو يعني فاهم علي. تحصل كسر شيء قانون من الحركات الاجتماعية هذا اللي عندنا صاير الحين، بس ما يلعبون له، يسوون له بلاك ليست. بس اكس الجماهير حقه مرة كانت قوية.
Hey, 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 hey. I just that bitch like a Yoshi. I ride that bitch like a Yoshi. Hey, she said my dick and it's cool. She said my dick and I'm cool. Hey, said very rare. Hey, she wanna look at me stare. Hey, hey, pull up there. Hey, that bitch wanna there. Hey, she eat cum and her mom. She wanna fuck me some, fuck for some. Got my oh, it turned off. بعد السجن طبعا معروف ان سكي ماسك واكس اكس كانوا اصحاب تايت مرة، يعني مرة كانوا اصحاب على قلب واحد. في هذه الجلسة طبعا تشوف انت انهم كانوا يتغشمرون شوي مع بعض، وفي الجلسة الثانية كان هو مع الاوزي فيرت يسوون شوية فري ستايل بس كذا تسخين قبل تسجيل والله حاجة. بس بعد ما توفى اكس اكس سكي ماسك ذا سلام جاد اختفى مرة من الساحة، ما نسمع عنه اي شيء. على قولتهم استوى cold as ice والله، بردت حرارته طبعا. I need you to pronounce your name, please. Yo, alright. XXX Tentacion. Alright, so XXX Tentacion means unknown temptation. As far as the X, the significance of the X, for some time the X was the only unknown numeral to me. So it was it played as like it's like being John like John Doe. You get what I'm saying? John Doe stands for unknown. So okay, X is the variable, like the wild card. As in unknown. So temptation is tentacion is temptation in Latin. So I actually just pushed the two together in unknown temptation because I feel as if that's what my life evolved. وفي هذه المقابلة الراديو طبعا اكس اكس قاعد يفسر اسمه، لأنه كان اسمه أول ما طلع هو يعني ناس كثيرة ما تعرف تقوله. طبعا تفسيره بسيط الحين تفسره هو اكس اكس اكس. احنا معروف عندنا هنا اذا انت اسمك غير معروف تحط عليه اكس عشان احنا يعني مثل جون دو انه ما يعرفون اسمك. اذا فرضا انه واحد توفى وما يعرفون اسمه في التقرير الطبي يحطون عليه اكس لانه مو معروف اسمه بالضبط. سوى جمع 3 اكسات سوى اكس. وتنتاسيون اللي بمعناها انه ايش؟ تنتاسيون اللي هو الاغراء والله temptation، بس تنتاسيون هو باللاتيني إنه تقول تنتاسيون instead of temptation، ومعنى اسمه basically اللي هو الإغراء الغير معروف. ولازم نعطي كريدت حق خويته جنيفا يالا اللي هي أنقذته من إنه يرجع عقب ما طلع من السجن مع سلام جاد. بدأوا والله حاولوا يرجعون إلى حياة الإجرام ويدخلون مرة ثانية في السرقة. ما سرقة طبعا، سرقة البيت هنا معروفة تصير غني من وراها، بس shout out to جنيفا ان هي اللي انقذتها من الحياة هذه. قالت لا انت already تكتب اغاني وعندك معارف وعندك فلوس، ويعني في جلسات عنده يجونا ناس كثيرة مثل ما شفت الجلسة ذي كان معاه للأوزي فيرت. قالت لا خل عنك حياة الإجرام وادخل في الموسيقى. How are you? I won't be long. I really just wanted to directly communicate with those that pay attention to what I'm doing and that support me, and I wanted to offer some words of inspiration and honestly ask a question. For the words of inspiration, I just really wanted to tell you guys that it does not matter what your dream is or what your goal is. You make sure that it is your prime priority to follow what you believe is good for you. بعد نجاح اكس اكس في الاغاني وفي الساحة عندنا واشتهاره بدأ شوي يهدى. طبعا ما كان زي الولد الحامل اللي يوم بدأ يحب يتضارب يحب يسوي مشاكل. عقب البيف حقه مع تريبي ريد خلاص انا شفت الموضوع كله هدى وكله بدأ ينصح الناس انه يعني ينصحهم الى الطريق الصحيح، فاهم عليه؟ يعني يقول له بد يومك صح، هلو كينجز، يعني هالكلمات اللي تخليك انت مثلا تفائل لين تقوم الصبح، فاهم علي؟ انا عرفت اكس اكس يوم هو كان في حفلة من حفلاته وهو كان يعني يسوي الشو، شقها واحد على الستيج وضربه فوق راسه. والله اليوتيوب قسم بالله قال لك مشفر الأولي والتالي. والله هذا البرنامج تو منزله انا يا زعم بحاول بجيب لكم مضاربه كان فوق الستيج ومضرب فوق راسه كذا. ما في اليوتيوب مسكر على بقر حق الشباب، بس اعتقد في الخليج عندكم اوكي لان عندي كم من واحد في الخليج. يعني طبعا هاي
ألبومات XXX. بس الخليج عندكم شكل لحم مسموح، احنا عندنا خلاص سكر على الأول والتالي برو. What the fuck man. ما أقدر أسرق ولا شيء. God damn. طبعا هاي مقاطع بسيطة عن الألبومات حق XXX. أنا لازم أروح أتصرف في البرنامج الثاني، أروح أشوف أدور لي برنامج ثاني لأن كذا بخرب عليه. ما أقدر أنزل لكم اخبار الساحه، بيفات M&M، فاهم عليها كلها واقف لانه الشيء اللي صاير عندنا. واو this is fucking crazy. بس ياها طبعا ألبومات XX اللي نزلها. بنحاول نختصر شوي الموضوع. اعطيناكم نبذة عن حياة XXX. ما تكلمنا عن اغاني وايد، بس بغيت اتكلم عنه هو كشخصية، لان XX اثر في ناس وايد يوم توفى. خاصة مقتله كان مرة بشع. طبعا مقتله معروف انه هو كان رايح يشتري اعتقد موتور سياكل حق الشباب في الساحة، يعني مثل الشباب اللي عنده في الفرجان والاحياء اللي دار مدار المنطقة اللي هو كان ساكن فيها. كان بيسوي شيء زين، يعني يوك الناس وسرقوه. طبعا معروف انت لازم ما تحط موقعك اذا انت في اللايف. هو كان في اللايف مثل ما الناس وايد سووها. طبعا هاي كان 2017 2018 so it was شوية تو الموضوع متطور. الحين الحرامين شي يسوون؟ والله الناس اللي تسرق يشوفونك انت وين تحط الموقع حقك يعني، ويونك على طول. وهذا اللي صار في XXX تنتاسيون. ان شاء الله عجبتكم الحلقة الخفيفة البسيطة. بديت حاولت اجيب لكم شوية مور فيديوهات طبعا، ويعني شوي نغير لكم اغاني كذا، بس ما بتكلم، ما بقدر اعيد مثل الاسطوانه، فاهم علي؟ Opportunity presents itself, you're gonna chase it. So my thing is like, if you have too much fucking ice cream, you're not gonna want any more ice cream. If you have too much of me, you're not gonna want too much of me. If you have too much of ski, you're not gonna want too much of it. So too much of anything is a horrible thing. None of nothing. Like if you don't supply and there's a heavy demand, when you drop anything or you give out, it's gonna skyrocket. So anybody that wants to be smart, zero supply, well, one supply, probably like 10,000 demand. Everybody's gonna get their chance. Whether you play ball, whether you play football, whether you box, whether you wrestle, whether you fucking swim, whether you want to be the next fucking Michael Phelps, you want to be the next track star, you want to be the next fucking guy that races cars and shit. If you want to design the best car, design the next fucking phone, design the next big laptop, the next shoe, the next sock, the next pants, the next fucking hat, everybody's gonna get their turn, literally. And I want everybody to acquire this knowledge and acquire this hope. Everybody will get their turn. What you speak to the world and craving and ambition and wanting anything is the way to speak to the world. If you want something so bad and you speak it into power, you wish it into power, it's gonna happen. I'm firsthand, and I firsthand will tell you that. And I put my life on it. If you want something so bad, it will happen.